الا شي وزير ما عرفش يتصرف، بالغ في شي هضره بحال دابا بوريطه، راه بعض المرات الناس ولا تقول واش هذا وزير ديال المغرب ولا وزير، ما بغيتش نقول شي كلمة ماشي ديالنا. انا نبغي اسرائيل تهضر على راسها. انا بغيت ذاك المفوضية ديال ذاك ديال الشؤون ديال الجوار اللي كان مع بوريطه. علاش بوريطه اللي يهضر على اسرائيل؟ علاش؟ وكاين وهو اساسي كذلك التعاون الثلاثي الاقليمي اللي غنطوروه ما بين المغرب والمفوضيه واسرائيل. هذا كنعتبروه عنصر مكمل للتعاون الثنائي واللي غيهم مجموعة من القضايا اللي من خلال التنسيق ما بين المغرب، المفوضية واسرائيل كدول في جنوب حوض البحر الابيض المتوسط يمكن نطوروا واحد التعاون اقليمي في مجالات ذات اهتمام مشترك. واش انت ناطق رسمي باسم اسرائيل ولا باسم المغرب ولا باسم؟ واسمح لي ما نهضرش معك بهذه اللغة، جاتني غريبه. انت وزير خارجية المغاربة ماشي وزير خارجية اسرائيل. غيكون التحالف، وزير اسرائيل تهضر على التحالف، ها الخطورة اللي ما انتبهولهاش الناس. السي بوريطه، انت هضر بالمغرب، اما انت وليتي تهضر تحالف في اسرائيل وفي، ما تهضرش. انت وليتي كتقلب لنا على اسرائيل دخلها لنا، وقول اسرائيل دافع لنا على الصحراء. انت بوريطه تمشي لافريقيا، اسرائيل تولي ملاحظة شغلك. واش افريقيا جرات على اسرائيل وانت باغي ترجعها؟ تلاقيتي ديال الجوار وان التحالف الثلاثي، خلي اسرائيل تقول التحالف الثلاثي، خلي المفوض الاوروبي، مالك انت؟ وليتي قال لك تعرف، قال لك نزيد فيه. لا ماشي لها. اش عطاتك اسرائيل اللي محمسه؟ شنو عطاتك؟ ورينا. حنا نرجعوا للور، انا حنا كون شفنا شي حاجه، شنو شفنا في اسرائيل؟ شنو هو؟ مني جات اسرائيل ولا عندنا الخوف في المغرب؟